السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في القناة ديالي. Hola y muy buenas y bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a hacer limones en conserva. ¿Cómo lo hacemos? Lo primero que hay que hacer es lavar muy bien los limones. Yo los he lavado con el estropajo de la cocina. Lo lavo, lo enjuago y lo pongo en agua muy caliente para que sueltan el zumo que tienen. المهم اول حاجه اللي غادي نديرو نغسلو الحامض مزيان. انا غسلته بهذيك بالبونجا نتاع الكوزينه، حكيته مزيان حتى ولاو يشعلوا كيما راكم تشوفوا، ومن بعد شللتهم ودرتهم في الماء الطايب. نديرهم في الماء الطايب باش بها يتعقم وبها يطلق الحامض اللي فيه لداخل، العصير ديالو يطلق العصير اللي فيه لداخل. القراعي اللي غادي نحتفظوا بهم اللي غادي نديروا فيهم الحامض خاصنا نعقموهم، نطيبوهم 5 تاع الدقائق في الماء غليان، نخليوهم يغليو ويطيبوا مزيان 5 تاع الدقائق، ومن بعد نحيدوهم ونديروهم على واحد الكتانه ولا المنديل نقي، نقلبوهم على فمهم ونخليهم يقطروا، وحتى المغلاقات ديالهم. Las botellas en que vamos a poner los limones tenemos que esterilizarlos. ¿Cómo? Ponerlos a hervir en agua hirviente durante 5 minutos, ellos y las tapas. Después los sacamos con cuidado y lo ponemos sobre un paño limpio boca abajo y lo dejamos gotear, secarse. Las tapas igual. ها هما راكم تشوفوا دابا الحامض ها هو فاتت عليه 15 دقيقه ولا 20 دقيقه. غادي نصفيوه ونشفوه بواحد السربيته نقيه، ونحيدوا له كاع ديك الكحوليه اللي فيها شي نقطه كحله ولا ديك الكحوليه اللي في الراس، كلشي نحيدوهم له ونشفوهم مزيان. Los limones después de 15-20 minutos dentro de agua caliente la vamos a quitar. Lo secamos muy bien, lo quitamos del agua y lo secamos y le quitamos las imperfecciones que tienen, todas. Si hay un punto negro, si hay eso lo que tienen en la cabeza ahí, todo lo quitamos. Lo cortamos en 4, como ves, pero sin cortarle del todo, solo marcar, poner una marca de más. Y lo llenamos con una cuchara grande, una cuchara y media de sal, y lo ponemos dentro de la botella que hemos preparado. الحامض ديالنا نفلحوه 4، نديرو العلامة زائد فيه ونعمروه بواحد المعلقة كبيرة ولا معلقة ونص على حساب الحامضة اللي عندنا، ونديروه في البقال ديالنا. خاصنا نحاولوا اننا نعمروه مزيان ما يبقاش فيه الفراغ حتى في شي بلاصه، وغادي تشوفوا معايا كي غادي ندير نعمروه. حتى انني مشي خطرات ملي بقى لي الخوا في شي بلاصه قطعت الحامضه على 2 ودرت غير النص. غادي تشوفوا. Dentro de las botellas no debemos dejar huecos. Es mejor que llenarlo todo bien con limones para que no dejamos ningún hueco, no abra aire. Para que no entre aire se estropean los limones. Y muchas veces vais a ver conmigo que he llenado con la mitad, he cortado limones en 2 y en la mitad he puesto solo la mitad. No pasa nada, no es algo del otro mundo cortarla en 2 y poner solo la mitad. Lo importante es que se va a hacerse y va a ser bien, va a ser bueno. Para cocinarse, claro. واش غادي نقول لكم ان شحال من مره باش نعمر هذاك الخوا راني قطعت الحامض على 2 ودرت غير النص باش نعمر الخوا ديالو، ما كان حتى شي مشكل. المهم انه غادي يطيب وغادي يولي مزيان. حنا براسنا شحال مخطره ملي غادي نحلو القرعه ديالنا باش نستعملو، غادي نبغيو غير النص، غادي نحايدو نقطعو ونردو التباقي، يعني ما كان حتى شي مشكل. هذا راه الاستعمال الذاتي. هذوك اللي كيبيعوا في الحوانت ديال برا واخا هذوك خاصو يبيع حبه كامله، خاص يكون المنظر وخاص يكون هذه. انا هذا الاستعمال الذاتي ديالي، ما غادي يجي حد يقول لي علاش جرتي النص. ما نخليش الخوا في القرعه ديالي نعمرها واخا غير بالنص حبه نزيدها تماكن باش تعمر لي داك الخوا ويطيب. المهم انه غادي يطيب ويكون مزيان ويولي مزيان الاستعمال، ما كان حتى شي مشكل. وهي غادي تشوفوا معايا ملي يطيب غادي نجبد النص حداكم ما يوقع له والو، مزيان. المهم نزيدو هكا حتى نكملو كلشي الكميه ديالنا. المهم واش قلت لكم دابا راه قرب رمضان،
غادي نستعملوه، هي كنستعملوه على دور العام، ولكن ماشي بحال في رمضان كنستعملوه بزاف. هذا الشيء نوجدوا به الحوايج البسطيله ديال الدجاج، ولا نديروا به الطواجن، ولا نعمروا به هذوك كما يقولوا، نعمروا به بحال كيقولوا لها بحال البريوه، ولا السيجار تاع الخضره بالدجاج، ولا الخضره واللحم، كنديروا فيه هذاك الحامض يجي زوين. وكنبغيو نحطوه حتى على الطابله باش نغمس فيها، انا كيعجبني كنغمس، ولا الحوت ولا التشرميله تاع الحوت، المهم اللي كان نديروا فيه الحامض مصير كيجي زين. على داكشي كنقول لكم عاوتاني ان اللي ما كيستعملش الحامض بزاف، من الافضل يدير القراعي صغار، ما يديرش قراعي كبار، باش يحلهم. ملي يحلهم ما يبقاولوش مده طويله، يبقى حلو يبلع حلو يبلع، حتى ان في التالي غادي يطلع لك في الراس وترميه هكاك. علاش من الافضل نديروا قراعي صغار، نجبدوهم. ملي نجبدوهم في مره نستعملوهم، يجلسوا عندنا مثلا 10 ايام 15 يوم ولا حتى شهر، غادي نكملوه والصلاه على النبي. ولا خصنا نزيدو، خير ما نديرو قرعه كبيره. اللي ما عندوش الولايم ما كيستعملوش بزاف، ما هذه من الافضل يدير قراعي صغار، ما كاين علاش يدير قراعي كبار. المهم هذه نصيحه ديالي وصافي، على حسب الراي ديالي، هو كل واحد والنظر ديالو، كل واحد يدير كما مالفي يدير. انا مالفه ندير هذه. انا كل ما كيوصل رمضان، عاد هاد العام راه المشتى راه بارد الحال، هاد العام والعام فايت يعني كيبطا فاش يوجد، كيدير حتى لشهر وسيمانه، ما كيوجدش في الساعه. ماشي بحال ملي يكون سخون الحال، ملي كيكون سخون الحال عنده غير 10 ايام 15 يوم يوجد. Lo que estaba diciendo que en el invierno los limones en conserva tardan mucho en hacerse, tardan un mes y más para hacerse. En los meses de verano, a los 10-15 días ya están bien listos para utilizar. Se hacen deprisa con el calor. Y hablando del calor, ahora, cuando terminamos, hay que guardarlos en un sitio seco y oscuro. Y cada 2 o 3 días vamos a remover las botellas hasta que se hacen. Cuando se hacen ya, de vez en cuando al mes vamos a mirarlos y moverlos y ya está, solo para ver cómo están. No olvidarlo al año, ir a buscarlo al año, no. Hay que verlo cada mes así, pero ahora antes de hacerse, cada 2-3 días removemos para que el agua, el zumo del limón, toca los limones que están arriba y no se echan a perder y se hacen ellos también. واش غادي نقول لكم؟ قلت لكم انه دابا ملي غادي نديروه في واحد البلاكار يكون ناشف ومظلم، نديروه في شي بلاصه مظلمه وخليوه كل يومين 3 ايام نمشيو نحركوها، كل يومين 3 ايام نحركوه حتى يطيب. ملي يطيب غادي نبقاو مره في الشهر هكاك 20 يوم، شهر ونص، على حساب شحال تاع الماء طلقوا. الا طلق العصير بزاف وتعمرت القرعه ما كان علاش كاع تقلبوه، ولكن الا ما طلقش العصير بزاف خاص مره في 20 يوم مره في الشهر نمشيو نقلبوها، كندوروه باش داك الماء يقيس لنا كلشي الحامض وما يخسرش، وبعدا نشوفوهم كي داروا واش راه مزيان واش ما راهش مزيان، واش ماشي غنديروه نساو حتى يدور العام عاد نمشيو نشوفوه، لا. وزيت زيتون راه في الدار ماشي بعيد، نمشيو نرقبوا عليه نشوفوه كي داير. واللي كنجبدوه نخدموا به كنحلوا القرعه عافاكم في الثلاجه، ما نخليوهاش على برا ضروري، لانها راه كانت كونسيرفا، كانت مبلعه، كانت مزيره، ما كانش فيها الهواء، ودابا ضربها الهواء في مره، ضروري نديروها في الثلاجه. Las botellas de conserva del limón, aunque se dice que el limón no se estropea, cuando la abrimos la ponemos en la nevera. Las otras que no hemos abierto todavía no pasa nada, la dejamos fuera. Pero una vez abierta la botella de conserva hay que meterla en la nevera, aunque sea la conserva de limón. Mira, esa no entra, pero hay mucho espacio arriba, pues la corto en 2 y meto solo la mitad para cerrar y para que no me queda espacio ahí libre. Ahora la hemos terminado, la cerramos, ponemos papel film
No podemos poner las tapas directamente sobre la botella porque se oxidan, son de metal y con el limón se oxidan. Pues ponemos papel film o un plástico alimentario y tapamos con él antes de cerrar con la tapa. ما نديروش المغطيات. انا عندي القراعي فيه مغطيه تاع الحديد، ومن واخا المغطيه تاع الميكا باش ما يدخلهمش الهواء من الافضل ديروا واحد البلاستيك هكا وتبلعوا مزيان باش ما يدخلهمش الهواء ويتبلعوا مزيان وما يكونش كونتاكت. بعدا في هذه الحاله ما يكونش كونتاكت مع المغطيات تاع الحديد ويتصداو بالحامض. الحامض راهي اوكسيدي، راهي يصدي. الاكثريه هاد المغطيات تاع البقالات ديال الحديد كيتصداو. المهم واش غادي نقول لكم، هذه الطريقه ديالي الخاصه وانا شاركتها معكم، نتمنى انها تعجبكم. وكما قلت لكم هذا الاستعمال الذاتي. دابا ملي غادي نسدوهم، القراعي راهم سخان، الحامض راه سخون، نقلبوه على فمهم. دابا راه الليل، ملي صايبت انا هذا الحامض راه كانت شي 10 تاع الليل. دابا غادي نقلبهم على فمهم باش يزيدوا يتعقموا، ونخليهم حتى للصباح وندسهم في شي بلاكار. Los limones en la botella se están calientes. Lo ponemos boca abajo para que se terminan de esterilizarse. Y ya hasta mañana los guardo el día siguiente. Vamos a ver nuestros limones después de 20 días. Ahora ya han pasado 20 días. Mira, están hechos, están bien. Podemos cocinar con ellos sin problema. Y la mitad, mira, es solo una mitad. Y no pasa nada. Ahora esa la he abierto, la pongo en la nevera y ya está. Los demás no, los guardo en el mismo sitio donde estaban. Pero esa que he abierto ahora va a la nevera. قلت لكم من بعد 20 يوم هاني جبدته، والنص ها هو حتى هو واجد بحال الاخر، ما عنده حتى شي مشكل، ما وقع له والو، النص صافي. دابا هذه اللي حليتها نديرها في الثلاجه، الاخرين ردهم لبلاصتهم حتى يكملوا الطياب على خاطرهم. هذه اللي هذه سحقيتها غادي نجبدها درك نديرها في الثلاجه. والصلاه على النبي الكريم، وخليتكم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء. Os dejo. Muchas gracias por el vídeo y hasta la próxima. Adiós y hasta